حبيبي انت شنو تسوي الكيس هيجي منازل ليها؟ هاي صمونه ارجدها هيجي وشيلها، شيلها. شوف عمي لا يصير. شوف. عجبك هذا الريوق؟ من الشيف مالتك مسوي دايت وهو يطبخ وما ياكل، بس انا اكل. احلى شيء هاي حياة المصور، تخيل كل هذا انا راح اكله.